من أنتم؟ نحن أكراد المسلمين، حلفاء بنو أمية. من حاربهم حاربناه، ومن تطاول عليهم وطئناه بحوافر خيولنا. نحن أكراد محمد بن عبد الله، لا فرق عندنا بين كردي أو عربي أو تركي أو فارسي إلا بالتقوى. نحن مع دولتنا وجند من جنود أميرنا، إن أمرنا أطعناه، وإن أصاب أيدناه، وإن أخطأ نصحناه، فلا يعلون علينا أحد، وإلا طول المعركة الحزب باكر نحرقه، هذا صراجي غرقه من هو يواجهنا ويعود.